بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني وأخواتي، السلام عليكم. اليوم بدي أحكي معاكم عن طاعة الرسول من مفهوم قرآني. لما إحنا نحكي للناس إنه إحنا بنآمن إنه القرآن هو المصدر الوحيد والأساسي للتشريع في الإسلام، في دائما ردة فعل بيقولوا لك أنت هيك أنكرت سنة الرسول، عشان القرآن بيقول أطيعوا الله وأطيع الرسول. وهم بيفهموا من النص هاد انه اطيعوا الله بالقرآن واطيع الرسول في كتب الحديث والسنة. فهم بيآمنوا اطيعوا الله والرسول معناه انك تطيع مصدرين. فخلينا ندرس النص هاد من مفهوم قرآني. اول اشي بدنا نلاحظه انه ربنا بالقرآن دائما بيقول اطيعوا الله والرسول، وما عمره حكى اطيع الله والنبي او اطيعوا الله ومحمد. دائما اطيعوا الله والرسول. فعلينا نعرف شو معنى الرسول وليش ربنا ما حكى أطيع النبي بدل الرسول. محمد عليه السلام عنده مقامين: مقام النبوة ومقام الرسول. مقام النبوة، كلمة نبوة معناه المكان المرتفع، المكان العالي. هذا بيعني إنه ربنا سبحانه وتعالى اصطفى محمد عليه السلام من سائر البشر، اختاره من كل البشر عشان يتواصل معاه، بيعطيه تنبؤات وبيعطيه أخبار وإلى آخره. فهاي هي مقام النبوة. مقام النبوة معناه إنه الإنسان هاد عم بتواصل مع ربنا سبحانه وتعالى. بعدين عندك مقام الرسول. ربنا بيعرف مقام الرسول: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. فهون إحنا منشوف إنه الرسول، وظيفة الرسول إنه يبلغ رسالة ربنا. هاي هي وظيفة الرسول. وربنا برضو بيقول: ما على الرسول إلا البلاغ المبين. فهون ربنا بيقول إنه قطعا وظيفة الرسول قطعا إنه يبعث الرسالة للناس. فمحمد عليه السلام لو ربنا ما أعطاه رسالة كان ربنا ما سماه رسول. فعشان هيك ربنا سماه الرسول عشان معاه الرسالة. طب شو الرسالة هاي؟ الرسول بنفسه بيجاوب من خلال القرآن الكريم، بيقولنا: أوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. فهاي الآيات كلها بتعلمنا إنه الرسول كوظيفة الرسول لازم يبعث لنا الرسالة، ومحمد عليه السلام كرسول عليه يبعث القرآن الكريم. فلما ربنا بيقول أطيع الرسول، إحنا بالأساس عم نطيع الرسالة نفسها. ملاحظة ثانية: ربنا بيقول بالقرآن: من يطع الرسول فقد أطاع الله. فهذا معناه إنه إحنا لما نطيع الرسول أي الرسالة أي القرآن، إحنا بالأساس عم نطيع الله سبحانه وتعالى. من يطع الرسول فقد أطاع الله. فهاي الآيات كلها بتعلمنا إن أطيع الله والرسول هو بالأساس إحنا منطيع مصدر واحد وهي القرآن الكريم. طب لو فرضنا إنه ربنا بالقرآن حكى أطيع الله بدون ما يقول أطيع الرسول، كيف حتصير هاي؟ بكون هذا معناه إنه الله حاشاه لازم ينزل على الأرض ويعطينا القرآن بنفسه. طبعا هذا غير منطقي. فعشان هيك ربنا بيقول أطيع الله وأطيع الرسول. ليش؟ عشان الله أعطى الإنسان هذا الرسالة فصار رسول، وعلى الرسول هذا يبعث لنا الرسالة. فعشان هيك ربنا بيقول أطيع الله والرسول، عشان الرسول ربنا أعطى الرسالة وعلى الرسول هذا يبعث لنا الرسالة. فهذا هو معنى أطيع الله والرسول من خلال القرآن الكريم. أطيع الله والرسول بالأساس مصدر واحد اللي هي القرآن الكريم. إحنا منطيع الرسول من خلال الرسالة نفسها. والسلام عليكم.